بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: بلغوا عني ولو آية. أيها الإخوة، فإن حياة الإنسان قصيرة مهما طالت، وعمله محدودة مما كثره، ولذلك ينبغي بالواحد منا أن يؤدي من الأعمال ما يكون له آثاره وتردداته في المستقبل ليعظم أجره ويكثر ثوابه. وهناك من الناس من يقدم يوم القيامة، ولهذا طرائق وسبل متعددة، ومن هذه السبل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى من أسباب زيادة أجر الإنسان وعظم ثوابه. قد قال الله سبحانه وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر: وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من دعا إلى الهدى كان له مثل أجر من عمل به. أيها الإخوة، قد تكون الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بالكلمة، وقد تكون بالموعظة الحسنة، وقد تكون بالأفعال الحسنة وبالأفعال الجميلة الذي يكون سببا من أسباب لاقتداء الآخرين للناس. وقد تكون الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بالترتيب وسائل الدعوة، سواء كانت في الكتب أو كانت في قنوات. لا يلزم في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى أن يكون الإنسان ملكيا محاضرة يتكلم في برنامج تلفزيونية، بل إن الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى أوسع من ذلك كله. إذا جلست في مجلس فذكرت الناس بالله كنت داعيا إلى الله سبحانه وتعالى. وإذا رغبتهم في عمل صالح ولو بكلمة عارضة ولفظة جميلة، كان هذا الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. أن يجتهد العبد نفسه على الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، على الدعوة إلى ذلك العلم الذي تعلم، أن يعلم ذلك غيره من الناس. وإلا كان هذا الذي تعلم ولا يعلم غيره من الذين يكتمون العلم فلا ينفعه علمه يوم القيامة ولا ينجيه من عذاب الله سبحانه وتعالى. أن نجاهد أنفسنا يا معشر المسلمين على الصبر، خصوصا على الصبر على الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. وأنه يا معشر المسلمين من استكمل هذه الأمور وجاهد نفسها على تعليم الناس ولذلك العلم، وجاهدها على الصبر على أذى الناس، خصوصا على باب الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، فهذا يعد من ربانيين. فإن السلف رضوان الله تبارك وتعالى مجمعون على أن العالم لا يسمى ربانيا حتى يعرف الحق ويعمل به. وأخيرا أسأل الله تعالى أن يوفقنا العمل بما قلنا وسمعنا، والسلام عليكم ورحمة الله.
جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. أيها الوجوه النيرة